مرحبا حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بافضل حال وانتم تشوفون فيديونا اليوم. طبعا اول شي حبايب قلبي ومتابعين الحلوين، طبعا حابة اعايدكم واقول لكم ايامكم سعيدة، كل عام وانتم بالف الف خير ان شاء الله يا ربي، صحة وسلامه على الجميع. طبعا عذرا عن تاخيري لمعايدتكم، وعذرا عن تاخيري هم بتنزيل الفيديوهات. نزلت لكم فيديو مال آخر يوم رمضان، فيديو كان حيل متأخر لأنه كان عندي خطار وما كنت أقدر أنه أقعد أرتب الفيديو وأنزله زين، فكنا ملتهين نطلع سفرات وهذا وكذا، كنا حيل ملتهين. المهم هنا سفرتنا، طبعا اليوم هو أول يوم العيد هنا بهذا الفيديو، وحبيت أطلع خطاري البارك سامي عبد الرحمن. وشنو سويت؟ طبعا بنات سويت كبسة سعودية على دجاج. هنا جبنا معداتنا اللي هي هاي السفرة مثل ما شفتوها، وجبنا جدر الكبسة، وجبنا هاي الأشياء الحبشكلات، الشبس والتايجرات والبقلاوة والحب، وهي هاي الأمور مال متعة السفرة. وهنا أنا زوجي ساعدني خطية، فرش وياي السفرة، رتب لي الزلايط. وهنا البنات طبعا حبوا يشترون طوبة، وجبت لهم، أنا عندي عندهم طوبة هم بالبيت، بس جبت لهم من الطريق. هنا لعبوا بالحديقة، ومثل ما تشوفون هاي كانت سفرتنا. وهنا طبعا الجو كان حيل حيل حلو، واستمتعوا الأولاد بالسفرة. مثل ما قلت لكم كان هو أول يوم، يعني أول يوم العيد احنا اجينا بهذا المكان، بس ما كان اكو ازدحام، الجو كان كلش حلو. عوائل كانت قليلة، لأن أكثر العوائل احتمال يعني ناس رايحة الشقلة وناس مسافرة ناس هيجي، بس استمتعنا بالطلعة. وطبعا ونسنا همينا، أهل زوجي كانوا عندنا، تونسوا كلش ويانا، وكانت الأجواء جدا ممتعة ورائعة. وهنا البنات استمتعوا بالوقت، راحوا يلعبون بالألعاب، ولعبوا همينا طوبة مع بعض بالحديقة. ومثل ما تشوفون طبعا صح التصوير جدا يعني سريع والفيديو قصير، بس حبيت أشارككم يومياتي، وإن شاء الله استمتعتوا بالفيديو. أشوفكم بنات بالفيديوهات الجاية إن شاء الله. لا تنسوني باللايك والاشتراك، ودمتم في أمان الله.